فيلمنا بيبدأ مع إيشا واللي بتحكي إنها بتحلم وبتلاقي نفسها في حديقة كبيرة وبتدخل البيت وبتلاقي راجل وسيم وبتنجذب له بشكل غريب لدرجة إن هي بتوافق تدخل معاه في علاقة وبتصحى من النوم، لكن بتحس إن الحلم ده كان في الواقع وبتقوم على ميعاد رجوع جوزها من الشغل، واللي بنلاحظ إن العلاقة بينهم بتكون متوترة شوية. تاني يوم بتصحى إيشا وبتروح الشغل وبتحكي لصاحبتها عن حياتها الزوجية واللي بتكون كلها مشاكل، وبتقول إن جوزها مبقاش مهتم بيها زي قبل الجواز، وبتقول لها ليندا صاحبتها إن ده بيكون حال كل المتجوزين، وبتسألها عن آخر مرة فكرت تقرب فيها من جوزها. وهنا بتتحرج إيشا لأنها بتكون مش فاكرة، وبتكتشف إن هي مقصرة من ناحية إيرل جوزها، وبتقول لها نيا إن الست هي المسؤولة دايما عن تغيير الجو في البيت ولازم تكون متجددة دايما علشان ما تحصلش مشاكل وعلاقتهم تبقى مملة. وبيجي الليل وبيكون إيرل شغال عامل أمن في مصنع وبيحكي لصاحبه عن مشاكله مع إيشا، لكن بيرد عليه صاحبه وبيقول له إن مراته بتكون ست قنوعة جدا لدرجة إن هي قبلت تعيش معاه في بيت قديم وإنها مش مستنية منه غير المعاملة الكويسة. وبتجهز إيشا نفسها وبتلبس هدوم أنيقة وبتستنى جوزها، ولما بيجي إيرل بتعامله بلطف، وفي اليوم ده بيقيموا مع بعض علاقة، لكن بنلاحظ إن في كائن غريب بيكون معاهم، وبنشوف إن إيشا في نفس البيت اللي حلمت بيه وبتحاول إنها تهرب، لكن بتلاقي نفس الشخص الوسيم ده معاها. وبتصحى من النوم وبيكون النهار طلع وبتلاقي جنبها وردة وبتنزل تحت، وبتلاقي جوزها حضر الفطار وبيعملها بشكل كويس. وبنلاحظ تغيير في علاقة إيشا بجوزها واللي بتأسف لها عن معاملته، وكمان بيوعدها إن هما يبدأوا صفحة جديدة مع بعض، لدرجة إن هو بيوصلها الشغل رغم إنه بيكون محتاج إن هو ينام علشان شغله بتاع وردية بالليل. وبتشوف نيا صاحبتها إيشا وهي مع جوزها لما بتوصل على الشغل، وبتعرف إن هي عملت بنصيحتها، وبتكون إيشا في شغلها وأثناء ما بتكون منشغلة بتشوف الوردة اللي لقيتها لما صحت من النوم وبتكون هتمسكها، لكن في حد بيخطف الوردة بسرعة. وهنا بيظهر لها الشخص الوسيم، لكن بتلاحظ شكله البشع في انعكاس المراية فبتحس بالرعب وبتصرخ وبتخرج من المكان، وبتحس إن هي بطنها وجعاها وبترجع دم، وبتيجي نيا علشان تطمن عليها، وبترتبك إيشا وبتحاول إن هي تخفي الدم لكنها مش بتلحق، وبتخرج من الحمام وبتشوف ليندا الدم وبتحس بالقلق لأن الدم ده بيكون فيه ديدان. وبيكون إيلر راجع البيت بعد ما بيكون خلص شغله وبيلاحظ وجود إيشا في مكان شغله وبينادي عليها لكنها بتهرب منه، وبيفضل يجري وراها لحد ما بيشوف إيشا في الممر وبتكون بتولد طفل غريب وبيخاف إن هو يقرب لها وبيهرب. وبيقابله صاحبه لكن بيكتشف إيرل إن هو كان بيهلوس، وعلشان كده لما بيرجع البيت مش بيتكلم، ولما بتسأله إيشا عن حالته بيقول لها إن هو بسبب مشاكل الشغل وبيديها الدواء اللي طلبته، وبيقول لها إن هو كلم الداية علشان تكشف عليها وتعمل لها جلسة تدليك علشان تخف. تاني يوم بتبشرهم الداية إن إيشا بتكون حامل في 3 شهور، وبتفرح إيشا لكن إيرل بيكون في حالة من الشك والحيرة. وبتروح إيشا الشغل وبتبشر صاحبتها بخبر الحمل، وبتسألها المديرة علشان ميعاد أجازتها، لكن بتكون إيشا لسه مقررتش. وبنلاحظ إن ليندا بتكون قلقانة وحتى إن هي بتنسى إنها تبارك لصاحبتها إيشا، وبتروح ليندا الحمام وبتسأل إيشا عن الدم لأنها لاحظت وجود ديدان فيه، لأن ليندا بتعتبر إن هو علامة على وجود خطر، لكن بتتجاهلها إيشا لأنها عارفة إن ليندا بتؤمن بالخرافات. وبنشوف إيرل واللي بيكون محبط لأنه بيكون شاكك إن إيشا بتخونه، وبسبب إن آخر لقاء بينهم كان من 6 شهور والداية قالت إن هي حامل في 3 شهور، علشان كده بيقول له صاحبه إن هو هيتم نقله لوردية النهار علشان يقضي وقت أطول مع مراته وكمان يكشف الحقيقة. وبيرجع إيرل البيت وبيفتش في تليفون مراته فبتلاحظ إيشا شكه، فبتقرر إن هي تحجز ميعاد للدكتور علشان تعرف الحقيقة. تاني يوم بتتصدم إيشا لما بتعرف إن هو حمل كاذب، وبتشرح الدكتورة وبتقول إن بسبب رغبة إيشا في الحمل جسمها كان بيدي إشارات، ولسبب انتفاخ في المعدة بيكون شبه الحمل بالظبط، وكمان بتظهر على الجسم أعراض الحمل الطبيعية. وبتروح إيشا الشغل وبتتكلم مع ليندا لأنها بتكون حاسة بشيء بيتحرك جوه منها، فبتحس ليندا بالارتباك وبتقول لإيشا إن هم هيروحوا لحد يقدر يساعدهم، وبيروح للأستاذ اللي هو شيخ الجامع، لكن لما بيشوفهم بيلاحظ وجود الشخص الوسيم ورا إيشا وبتستغرب من نظراته لأنها بتكون مش شايفة حد. وبيرحب بيها الأستاذ وبينبهها على أهمية الصلاة لأنها هي اللي بتحمي الإنسان من مخلوقات العالم الخفي وبالذات قبل النوم، وده لأن إيشا بتعرف إن هي بتحلم حلم غريب
بيتكرر من سنين واللي بدايته بالظبط من بعد ما اتجوزت. وبيقول الشيخ إن الجن ليهم نفس المشاعر زينا، وياما عدى عليه ناس ممسوسين من الجن، وأبرز علامة هي بتكون الأحلام الغريبة. وبتتكلم إيشا بانفعال وبتقول إن حملها ملوش علاقة بالأحلام، فبتقول لها ليندا إن الدكتورة كدبت الحمل. وهنا بيسألها الأستاذ عن إحساسها بالحركة في معدتها، وبيكدب حملها، لكنها بتقول له إن هي الوحيدة اللي تقدر تحكم، وبتقول له إن مفيش حد مصدقها، وده بيثير انفعالها، فبتقوم وبتمشي. وبترجع ليندا لبيتها، وفي الطريق بتلاقي قطة وبتعطف عليها وبترفعها على مكان عالي وبتمشي، لكن بتسمع القطة مرة تانية، ولما بترجع لها مش بتلاقي حاجة، وبتفضل تدور عليها لحد ما بتلاقي كائن غريب وبتصرخ لما بتشوفه. وفي نفس اللحظة بتصحى إيشا من حلمها، واللي بنكتشف إن هو حقيقة لما بتشوف كل اللي حصل لليندا حقيقة بيكون اتقتلت. وبنشوف إن بطن إيشا بتكون كمان كبرت. وبتروح إيشا للأستاذ وبيقرأ عليها قرآن، فبتتشنج إيشا، وهنا بتتحول لدسيم، واللي بيكون الشخص الوسيم والجن العاشق. وبينجح الأستاذ إن هو يخرجه، وكمان بطن إيشا بترجع لحالتها الطبيعية. وبيدي الأستاذ جوزها ورقة فيها دعاء تقوله كل ما تحس بوجود دسيم. وبيعرف الأستاذ إيرل إن مراته بتكون مصابة بجن عاشق، وبيكون هو السبب في موت ليندا، لأن ممكن يأذي أي حد هيقف في طريقه. وبيكون الجن العاشق ده بيكون اسمه دسيم، واللي بيحب إن هو يأثر على الستات المتجوزة، وبيطلب منه الشيخ إن هو يزوره لو حصل حاجة مرة تاني. وبتمر الأيام وبتتحسن علاقة إيشا بجوزها، وفي يوم بتيجي ترقية لشغل إيرل، وبيكون شرطها إن هو هيبات بره البيت أسبوع لأنها بتكون في مكان تاني. وهنا بيستأذن إيرل من إيشا لأنه هيسيبها لوحدها، وبيكون متردد إن هو يقبلها، لكن إيشا بتشجعه وبتطمنه إن هي هتكون بخير لأنها ما عادش بيجيلها الأحلام الغريبة. وبيسافر إيرل، وأول يوم بتتأخر إيما أختها لأن بيكون عندها وردية مفاجأة بسبب مرض زميلها، وبتضطر إيشا إن هي تبات لوحدها. ولما بتحس بوجود حركة في البيت بتخرج الدعاء وبتقرا منه لحد ما بتنام. وتاني يوم الصبح بتقوم الشغل عادي، وبتكون مندمجة مع أصدقائها، وبتروح تجيب حاجة من المخزن، وبتلاقي إن كل الناس اتحولت، وبتحبس نفسها في مكتب المدير. ولما بترجع البيت بتكون أختها إيما معاها، وبتكون إيشا في حالة رعب وخوف لأنها كانت مفكراها إن هي تم شفائها. وبيتصل إيريل وبيطمن عليها، وكمان بيقول لها إن هو جاي، وبيطلب منها إن هو يكلم إيما، واللي بيوصيها إن هي ما تخليش إيشا تنام لحد ما يجي، لأن آخر مرة حلمت فيها بتكون ليندا ماتت. وأثناء الليل بتحاول إيما إن هي تحكي مع إيشا، لكن بيغلبها النوم، وبتحاول إيما إن هي تصحيها، لكن دسيم بيمنعها وبيدفعها بره الأوضة، وبيحط إيده على بطن إيشا واللي بتكبر بسرعة. وبتصحى إيشا وبتتفاجئ بشكلها، وبتضرب بطنها علشان تجهد الجنين، وبينزل منها نزيف. وبتروح الحمام، ومع كل مرة بتحاول إنها تجهد الجنين بتفشل لحد ما بتفقد الوعي. وبيجي إيرل وبياخدها للأستاذ، واللي بيعمل جلسة قراءة جماعية، وبيكون حاضرها قراء كتير. وبتكون روح إيشا في البيت المسكون وبتحاول إنها تخرج، لكن دسيم بيمنعها وبيحوطها بإيده علشان يمنعها من الخروج. وفي اللحظة دي بيحصل لجسمها تشنجات، وبيظهر دسيم وبيقوم يخوف الشيخ وأصحابه علشان يبطلوا قراءة، لكن الشيخ بيستمر في القراءة على طول. وهنا بيترفع السرير مرة واحدة وبيخرج دسيم بشكله البشع، لكن الأستاذ بيستمر في القراءة رغم خوفه. وبيروح إيريل يكلم إيشا وبيعتذر لها عن تقصيره في جوازهم، وإن هو ما وفاش بوعده ليها. وهنا بتفتكر إيشا يوم جوازهم وبتبكي، وبيطلب إيريل منها إن هي ترجع، وبيمليها الدعاء علشان روحها تردده وتتغلب على دسيم. ومع كل مرة بتقوله إيشا فيها الدعاء بتتهد جدران البيت، وبتقل تحكمات دسيم، وبتقدر روحها انها اخيرا تهرب من البيت وترجع لجسمها مرة تاني، وبترجع كمان بطنها لحالتها الطبيعية. وبعد 6 سنين بيكون إيشا وإيريل عايشين في بيت جديد، وكمان بيخلفوا أولاد. وبتروح إيما تنادي على ابن أختها واللي بيكون بيلعب في الجنينة، وبنلاحظ إن هو بيلعب مع شخص غريب. وبتشكر إيما الشخص اللي بتكون حاسة بالارتباك من ناحيته، وبتدخل، وبيكون دسيم مستنيهم بره البيت. ولو عجبك الفيلم ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة.